زعما باغي تنقصي jamais غادي تخدمي. معليش باش تكون زوليخه وكان ما طيبيش راجلك عجوزتك تولي قبيحة معليش. Algérien. ها؟ عايش في الانجليز. ها؟ واو. نيرو نيرو نيرو. L'ambulance. قريب. Vite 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 vite. بوليس بوليس. Laissez pas au téléphone ouvert. Je savais pas, je savais pas. مساء الخير عليكم، عسلامتكم معنا، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد. ان شاء الله اليوم راكم en forme. اليوم درنا لكم une équipe la dream team تاع بصح، ماشي تاع كارطون، لا dream vrai vrai dream team. كاين واحد même جا متاخر علينا parce que الله غالب طيارات، انسان مشغول له ما كاش كيفاش. اليوم لاول مرة نشكره اولا اللي قبلوا الدعوة تاعنا، نشكركم انتم اللي راكم وراء الشاشة تاعكم، ونشكر ايضا لل public اللي جا حضر معنا اليوم، صديقي دحو ال public اللي وهنايا. نبداو اليوم عندنا حصة extraordinaire حتكون فيها مزيكا، العامل المشترك اللي حيجمع لنا الديوان مع السبعة الاعضاء ولا بلا السبعة ضيوف اللي حيكونوا حاضرين معنا. نبداوها دوني طالع مع صديقنا اللي هو الاخر، تاخرت عليه الطيارة، تاخر عليه الجمهور تاعو، بصح هو il a insisté باش يكون حاضر و présent، monsieur مزيان اميش. صديقنا مزيان اميش حاضر معنا اليوم، راح نسمعوا له تكتوكه، وايضا الفرصة تاعنا قلناها منذ بداية هذا الموسم الثاني تاع vendredi ماشي عادي، راح نفتحوا المجال، نفتحوا البلاطه تاعنا لوجوه جديدة شوية مش باينة، ماشي باينة بزاف، من بيتهم هذه اللي اليوم حبينا نشوفوا بها la version sympathique تاعها. صابرينا خليها حاضره معنا في البلاطو. هيا ايضا باللي العامل المشترك تاعنا راح تكون المزيكا الزيك، وبالتالي احنا ما نروحوش بيراتنا، نروحوا غير شوية فرنسا، نطلعوا شوية بلا نروحوا للانجليز، les Anglaises معنا مستير موكسايب. Parmi les éléments اليوم الاخرين داروا une grande empreinte في l'émission تاع ال vendredi ماشي عادي، la bonne humeur تاعها نسحقوها كل جمعه، ماذا بينا تكون معنا، بصح الغالبية الاخرى شوية مشغولة، بصح معليش temps en temps يطلع علينا شهرزاد كاشني. نقعدوا في التمثيل وصديقنا هو الاخر دائما حاضر، ما خلى حتى واحد، ما خلى واحد من ال public، ما خلى نواظر، ما خلى واحد ضيف معاه، صديقي وحبيبي زبير بالحار. نعاودوا نقولوا العامل المشترك هو الاخر، اغنية اللي اليوم اسستنا باش يديرها لنا ويغنيها لنا معكم انتم وراء الشاشة تاعكم، ما تغيروش القناة، تقعدوا معنا، ال vendredi راح يكون ماشي عادي رفقه شمس الدين فريكلان. اخر عضو تاع الفرقة تاعنا تاع la dream team كما قلت لكم مسبق قدمتها لكم راح يكون ماما انتم تعيطوا لوحدكم، اسلام مغداش. كيفاش؟ ما يحشمش direct. لا لا بصح دوكا ندير هضرنا معاه بصح جول هذا. تفضل. درت هكا بومبي ترفتها تاع جول تاع بن عبد الله، راحت قولوا بن عبد الله هذيك تاع شنو؟ هاي جاي من بعد يضرب ويرفد الاخرى اللي صعيب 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 صعيب. خبرني علاه بطينا حنا في les coulisses؟ علاش؟ علاه بطينا؟ علاه؟ كل واحد كيش يبطا، واحد بطا invité جا retard صارف، صارف invité حكمته كرشو صارف. مزيان مقبل يا مزيان. قلبها مزيان في قولي لي. ما نقدرش نقول. ها؟ شهرزاد. مختار، تهضر ولا نهضر؟ قولي مزيان واش كان يدير؟ ما نقدرش. واش كنت ندير؟ فهمتش انا، فهمتش. انا حبيبي. انا خلعني عباك les tournées وكذا، تصاور من هكذا، قتلني سيد طياره، décalage horaire، السيد قاعد 7 سنين ويحفف الاعياد. ما كانش ما كانش عندك 3 دولار باش تحفف. parce que البرد. شي، le برد. البرد. الوقت ما كانش. غطي روحك. ما حففتش. ما حففتش زعما شغل نكوفري. شويه هو كان روبنسون كروزوي بالعربيه. ودوك حفف شغل. شوف، تدمع. آه oui. تلبس، تتجرح. كاش منها تحبس تما، سبحان الله العظيم. صح، مازال ما رقدش quand même. quand même il faut. مازال ما رقدش. il a insisté باش يكون معنا. ماشي غير وحده. insisté sur ça. ماشي غير هو. ماشي غير هو. هو والورد. والورد. راني نسقي فيها. والجنينه. هاد الورد. والجنينه ديالي لا. اسقي هذا، اسقي هذا. bon، كي حبيتوا تحكوا على الحمايج، انا السيد قال لي يا ودي ما جبتش قمجه ديالي، mais bon كل واحد. ما فيها والو. ما فيها والو. هذا تاع وقتها مزيان. تنجم لا تلاقمها. لا، بصح تاع مزيان ça va لي شغل هواي شويه. نخالي. وباش. هذه voilà. خرجت خلاص، هاي دايره الظل، هذه دايره. هذه. تاع مختار ومن بعد يهضر على روحه وحده. بصح quand même راهم دايرين كادر شباب. لاباس. شهر. ومن بعد الله يبارك. réalisateur واش قال لي؟ شهرزاد. réalisateur واش قال لي؟ قال لي bon اسمع، نقول لك تفهم ولا حاجه، bon عندك شهرزاد وصابرينا يقعدوا في ال siège، OK. قال لي bon فهادوما، قال لي خير مختار. قلت له علاه؟ قال لي بيناتنا هو مو يجي مع الكادر شويه. تسويق. شباب شويه، شباب يجي مع الكادر. أمانة. صغار virage هذوك تاع ال virage، صغار ال virage هذوما ما كانش. عايبين عايبين. عايب كاش. غلط. قولي عايب. عندك اسلام. الدكتور. هذا الزين تعتمد عليه. لازم. بيناتنا ها جاي قهوي complet كيف. الله، شوف، ماني شبان كاع. ça y est ça y est ça y est، سامعني mais ماترون ندخلوا directement من الموضوع، ما نحبسوش ها. والو. مانيش حاب une pause اليوم في هذه l'émission، ما نحبسوش كاع. OK. تسمع اغنيه كمل معاها. هاي روح هاي. بدأ. لا لا، استنى. تسمع jeu ادخل. دوك راح نبدا ب le jeu préféré تاع شهرزاد. les mimes. les mimes à trois. صح، مع من تلعب؟ شخصيا مع من تلعب؟ دوكا شوف ربي يعيشك، équilibrer les équipes parce que لقينا بلي عندك un avantage بزاف هارب. لا، علينا لا، في ماشي ال mime. avantage عطينا بزاف. شويه يعني شغل au moins équipe حاب يقول. دي طويلة، زوبير. طويلة، تلعب. طويلة. شويه moyen، شويه moyen mais تلعب طويلة معاك. كابتي. ما على باليش نلعبوا bien les mimes، شكون يلعب bien les mimes؟ انا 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 انا. سي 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 سي، انا C'est bon, t'as pas le choix. T'as pas le choix. حنخسر. deuxième équipe، وجدوا روحكم، شمسو مقصايب ومزيان اميش. concentrez bien. OK، راني معاك. OK. استاذ، راني معاك، تيابك. ستي. ستيري. ستي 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 ستي. si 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 si. عندنا chrono شحال؟ 2 minutes، 3 minutes، هيا قولوا لي. على جال شهرزاد trois. قلنا 2 minutes، 2 minutes. اه تتعرفي. 2 minutes. تتعرفي 2 minutes. شوفوا ال maximum de bonnes réponses. ايوا. راح. بولا. اه joueur هذا. joueur joueur. بالون. بلومي. بالون. لا لا. الاخضر. لا لا. ستاد. بلومي. أكثر. الاخضر. يحيى. ها. ماشي قديم. ديري هكا، ديري هكا، ديري هكا. joueur. هكا. joueur. هكا. foot، basketteur. joueur joueur هذا. يلعب كيما بلومي. هذا، يلعب كيما هذا. عصاد. ماشي. ماتير. تاع الجزائر. تاع ليه. ريفولتا. شكون كوبي؟ ريفولتا قال لك. ريفولتا. ريفولتا هاي. فولتارين. ريفولتا تاع les années هذه 62. c'est لا، حبيت تقول ريفولتا. ماشي خو هكذا. ريفالدو. ريفالدو. ماشي ريفالدو، ماشي ريفالدو. خشيني. les زيد. joueurs خاطرني les joueurs. سير. كريستيانو. رقم 10. بيلي. سير. رقم 10. مارادونا. مارادونا، هيا معي، ايوه. نحله. لا لا، رسوم متحركه. سينما نحو. بيكا بيكا. بيكاتشو. جبدهم. هذا تريشة عيناني هذا. ايوه، ها هيا. اتاي. لا تاي. سقي ورده، سقي. ورده. عباس. ورده. ولا en arrière. علاش؟ ولا علاش؟ en arrière ولا وبدلوا لي التصويره. شافوها، بدلها. بدل التصويره، ايوه. حيوان، هيا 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 صابرينا. éléphant، hippopotame. taureau. ديناصور. baleine، nounours. صابرينا. فيل. grizzly، nounours. يا ربي يا معليش، زيد. هو هو. ايوه، باينه باينه. خلا nounours. كم لي aspirateur، c'est bon. ايوا باينة. باينة سكارة صعاب كاع هادو. وهذا شو يا خو. بق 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 بق. ايوا جات. عاودها لهم. فلالس. بق بق بق. عاودها. voilà logique. بوب كورن. مليحة مليحة voilà. بق بق بق. ايوا هيا هيا. حجري. روز. les frites. لا لا. مايونيز بيتزا. سباغيتي. اكيد تغمسي. سباغيتي. لا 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 لا. سلطة. voilà. تحياتنا ل nounours اللي هو قجاء ours و grizzly يا حكمك يقطعك تاع المقروط. ومن بعد شلاضه oui شلاضه oui voilà. صابرينا كيفاش دير شلاضه؟ non mais صابرينا عجبتيني بحاجة، c'est كي تشوفي l'image il te faut 5 secondes باش تجيك l'information. صح. بعد 5 secondes باش تقلعي. ولا غير سفيان normalement هادو ماشي تاع les mimes تاع les شلاضه. ما نقدرش نقول شلاضه. شلاضه كيما نديروا لها ال son. اي vas-y شلاضه. ايه حاضر صح حاضر. ايه d'accord voilà. c'est bon اسمع ما تربحش. مزيان. مختار. عذروني انا. دوك سير مختار يا تبوجي نهضروا على البيجاما. هيا نروحوا l'attaquer 2 minutes on y va. الاولى. oui. ها مخده. تلقاها في طونوبيل. مخده. كوسانه كوسانه. عيط. كوسانه كوسانه. كي هاي يا خويا كوسانه. عيط باش يسمع. coupé. لا لا مش كوسانه. دقيقة دقيقة خلاص هاي صار معليش معليش. كاين تصور كاين تصور. حبيت برك ملاحظة صغيرة. حبيبي شوف على بالي secteur بوجي قدام لي قدام. حبيبي طير طيارة. Bon, les Anglaises, la classe et machin, là, tu marches comme ça, c'est pas la peine. D'accord? Alors, parce que c'est Koussana, Koussana m'a dit le bougie, ok, d'accord. Alors, tu bouges. اي اي. ها tu bouges صاحبي. عندنا joueur جبناه من ارسنال. راك شوف خويا les Anglaises خدام في les Anglaises. Équipe choc. عندنا une bonne réponse, on y va, deuxième. ايوا. Manette مانيتا. لا لا. Foot فيفا. Personnage تاع باش عاوناهم ماريو. حنا. ماريو. ماريو. ايوا. Coupé coupé. لا لا لا. ما خرجت فيه اليوم. سفيان سفيان حتى نعاونه. دقيقة هاني جاي هاني جاي. سفيان حتى نعاونه حتى نعاونه. هما gel douche خاطئهم. تمام. عباك واش جاي نقول له؟ جاي نقول له حبيبي les Anglaises تنساهم تعاود تولي هنا، تعاود تولي هنا، تعاود تشوف هذه تفكر. صابون الحجرة. Réglé. طالع نحيناها. نحيناها. اسلام عطاها نص نحيتها نحيتها. صح. زيد suivante on y va. ايوا. Voilà. Pinceau. Rouleau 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 Rouleau. لا هاي هاي يا سيف هاي. ايوا ايوا. ها ها personnage هذا. تقدر تقدر تقدر. Personnage. شبه لك شبه له. Personnage dessin animé. تلقاه ما تهدرش او يقول له dessin animé. تلقاه voilà personnage féminin. حبيبه. اصبر اصبر عندنا la chance عندنا une on enlève. معليش la prochaine. Cendrillon Cendrillon. ايوا هاي ما تغلطش ما تغلطش. تفاح. ها تفاح كيما هو كيما هو. Même famille. Même famille. اسكت ما تخش على famille. تاكلوا بتريكوتكو. كاع الفاكهة اللي كاين. والله ضحك انا. الجزائر. يا مختار. تنس تنس. لحمك يشوك. Football football. طرس. كسكس يقول لك اسمع. شخشوخه شخشوخه. زيد كول زيد كول. فاكهة لوبيا. فاكهة العب مليح. لوبيا. زيد كول. ماشتو. الميسير. خو خو. ايوا ايوا. Vélo vélo. Basket تاع دراري صغار وشنو؟ Basket pour bébé. بليغة. اشتاق اشتاق. fort. لا معناتها بالنسبة شهرزاد تعاود تولي parce que الان مازال كيش باطيتها، ربحوا 6 5 5. Voilà، بهاد la réponse 5، هاد la خوخ يا خو، انت من بعد حبست ما تميمي زيد كول، قاعد زيد تهضر كول. معاهم يا خو الفاكهه. Dessin animé ولا même. سهلة خوخ، نساها بلي في الفاكهة شمس. نسيت بلي الخوخ existe. نساها. تاع الملاحظة تاع اسلام ما فهمتهاش، تاكلها ب tricot de peau ما هو عبالك دوك نفهم. Est-ce que الخوخ يتاكل ب tricot de peau؟ لا، لا. دقيقه، العجوز تعيط لك تقول لك نعطيك حبه خوخ، دقيقة يما نلبس tricot de peau. باش كيبدا يسير تحت رجلك هذيك هي البنه. Tricot de peau، معليش. يا خويا ما عرفتش. وفي وسط الدار. في وسط الدار، صحيت، معليش. Donc عندنا une victoire تاع شهرزاد وصابرينا. وزبير. صديقي زبير، صديقي زبير. الله يحفظك. صديقي. صديقي زبير. صديقي زبير. نربحنا. صحيت، وكان نعاود نشوف كاين ميم واحد اخر. نزيد. كاين ميم واحد اخر. J'espère ديروا ال courage. انا هنا انا نلعب. لا لا، لعب معاه ماشي. نلعب شهرات أنا. مش شهرات. خلاص. زاد. بدلوها. ان شاء الله يا ربي تخسري. صديقي شمسو لي في بداية شهر نوفمبر. هكذا في بداية شهر نوفمبر كان دار une date في دبي ان شاء الله. في دبي. Début novembre، ماكش غلط ولا في اكتوبر؟ Premier. كيما انا ما ننساوش في les dates. Début novembre. Début novembre، مانيش غلط، début novembre، début novembre. Ça veut dire دوكا راني نشوف ثاني بلي y a des Algériens ايضا اللي راهم يمشوا يديروا des dates، on va dire Dubaï, on va pas dire d'autres villes, hein, parce que sinon on va s'aventurer نقولوا ال Moyen-Orient كبير شوية، كبيرة الحكاية. Mais c'est bien parce que رانا c'est notre public. Bon مختار apparemment المغرب c'est bon تاعو، حتى دار في جيبو هنا. خلاص. تاعو يدور، voilà، مازال شويه، voilà. Sinon c'est bien aussi كنت تشوفوا الفنانين تاعنا يمشيو. Y a eu تاني qu'une tournée واقيل ما عندهاش بزاف بدات تاع كادر جابوني كيف كيف. كاين تاني d'autres artistes، mais c'est bien. تحكي لي كيفاش كانت ال public هذايا؟ كان des Algériens جاو شافوك، كاين d'autres؟ كاين les Algériens، كثرتها les Algériens parce que عندنا la communauté تاعنا اللي عايشه تما، الله يبارك، وكشغل تحس روحك في الجزائر. كاين ثاني un public جديد اللي ماشي algérien كامل، اللي يفهم، يعني نحكي لك ال cas تاع دبي، يعني يفهموا العربيه، يفهموا ثاني شوية من اللهجة تاعنا الجزائريه، عجبهم بزاف الحال. Donc حاجة مليحة لينا parce que تفتح لنا بواب واحد اخرين، parce que حنا رحنا dans le cadre de deux concerts، تلقى روحك بالك العام الجاي ان شاء الله ولا d'ici quelque temps تلقى des organisateurs اللي يقول لك pourquoi pas هادوما نزيدوا نعرفوا la communauté arabe كامل بهم. Donc c'est toujours bien que l'artiste algérien يخرج على برا. D'autres publics. Parce que سفيان كاينه ثاني واحد l'aspect، c'est que الموسيقى ماشي مديوره للجزائر برك. الموسيقى en général c'est un message à l'international اللي لازم يجوز. Exact. وعلاش حنا نسمعوا هنايا برونو مارس وفي الامريكان ما يسمعوش واحد algérien؟ راني معاك، راني Donc حنا ان شاء الله انا نسيو نخدموا dans le sens هذايا وين مزيان. Par exemple جا من كندا غير كيما موكسايب ثاني تو يدير l'international، حنا ثاني beaucoup d'artistes ثاني. Donc j'encourage كامل les acteurs و les actrices. يا رب يا رب يا رب، ان شاء الله يا ربي. ارفد يدك اسلام. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله تروحوا تورنيو، ان شاء الله تروحوا تورنيو بعيد، بصح ما تطولوش بزاف، 60 يوم، 50 يوم، وتولوا ما خلصوكمش وما ما تشوفوش. يا قولوا يا ربي. انا مليح، انا ثاني انا مليح انا. Non mais c'est bien parce que حنا ثاني في بعض الاحيان في الجزائر تلقى ثاني des Mexicains يجوا يغنوا، تلقى des من l'Afrique يجوا يغنوا، من الهند. Tu dis هذا علاش جا alors que non. ومن ذاك حنا خير منهم سفيان. من ذاك قلت لك، من ذاك les Algériens حنا خير منهم، خير من هذوك اللي كاين des capacités هنا ثاني. كاين، انا معك، mais ça veut dire que هاد l'artiste هذا فاتح الباب باش هو ثاني ماذا به يكتشف d'autres cultures، un autre public وواحد اخر، صح. كيما دوكا راح نكتشفوا les capacités vocales تاع موكسايب، بصح في واحد la gamme. انتم عندكم les gammes، هذه la gamme اللي نعطيها له اني. واعرة واقع. واعره. مختار اروع. هذه اسمها دندانه. صاي سيد عندي المشكل ننسى. هذه عيطوا لها دندانه، دندانه، دندانه quiz. Ça veut dire دوك انت راح تسمع des extraits هنا وحدك، l'extrait اللي تسمعوا الاول دندنهولي صديقي حبيبي وخويا اسلام يتعرف عليه. عارف غنى. مع العلم خويا مختار الا كانت عندك الفرصة باش temps en temps طيح في l'émission تاعنا، الا كان عندك الوقت. La dernière. Dernière راهي عندك. Dernière. ما كاينش كاع ثقافة موسيقية يا إسلام. دن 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 دن. مازال كاين اللي وعلاش كاع اللي راكي كتقولي طولتي في الغربة. طالع يبكي يا 5 على 5 يا صاحبي. Test test. Test test test. لا لا لا. عنده broche هنا. هيا لينا والله راني غلط طلعت. دندن مليح. دندن مليح. ما دندنش كيما هذا. هبل كاع. لا دندن vibreur مختار. واه. مختار دي دندن vibreur. عنده كاع les chansons دندانه وحده. عندي لما ندير les paroles. اختار شغل يذوقها الغنية. استغفر الله. استغفر الله. هيا هيا لينا. خلاص علي غني. اعطيني ال compteur جاب 5 réponses في 2 minutes. تحس. ماشي بان سجل له هاو في. لا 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 هكا خير باش نسمع روحي. ها؟ هيا لا. لا خاصنا نضاري كي نسمع الغنى. Please. لازم نسمع روحي. لا لا prouver بلي لا تعرف ما تغني. تسمعش روحك. Premier extrait بدا ال compteur. هاي chrono. إيه، تا- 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 ديروا له. التليفون تنعاود. ما يعاودش الهضرة يكون راجل المرأة لا لا بزاف على درويش. كاع. يلا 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 يلا. يا ليلي يا ليلى. يا ليلى وش باش نشكيلك يما وقالوا لي لالا صغير وفي قلبي غمة حبتي وانتي الفوق يحبوا يقصوا لي جناحي وليدك راني مخلوق منك طالب سماحي. رانا مليحة رانا مليحة. دن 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 دن. الغنية. قارع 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 قارع. الغنية. دن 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 دن. أو يخدم عليك. لا لا يا تركيا لا لا تركيا. راه يخدمها fort راه. هيا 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 لا التالي هيا بقى زيد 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 زيد. دن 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 دن. يا الولاد ديروا حالة يا العالم. اللي حبيتوهم انتوما باش تفهموا مليح، ماهمش مقيدين. ومن بعد مور الاجابه ماشي قبل، خاطش قبل تروح للدار يعيطوا لك الدار. انا واجدين؟ الاولى بالتالي صديقي مزيان، اعطيني trois manières ديرهم كي توجعك حاجة. اي بابا. لا، طيب زيد la suite. شنو؟ coupez. ايه ما فهمتش. شنو عندنا؟ دجاج بالزيتون، عندنا الفريت. عمالك تبوزي لي une autre question. لا non. c'est la même. la même. مازال راهي مأثرة، مازال من اللي مات حسن. مازال ما فهمت. الموت حسن راه مأثر فيها. اعطيني trois manières ديرهم كي دير، ما لازمش تعاودي لي يديرهم هما. تحس كي يجيك الوجع اي. نعيط، نبكي، نسوق. صحيح، coupez، ما عندك الدار. voilà، اسمع، نبداو ولا on continue؟ donc كي une mauvaise réponse نبدلو سؤال. OK. صحيت. شهرزاد، اعطيني trois viandes blanches، لحوم بيضاء ثلاثه. الدجاج، الحوت، la dinde. فهمتي، سلكتك. oui. هيا مصطفى مختار، ثلاثة viandes blanches ثلاثه. الدجاج، الحوت. حوت و dinde. صحيت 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 صحيت، با با با، صحيت صحيت. merci merci. اسمع، faut saluer. الدجاج، الحوت و la dinde. il est sérieux. لا لا. il est sérieux. la dinde. la dinde، il est sérieux طفل هذا. صح زبير، كنا على بالنا. اسلام، اعطيني trois dessins animés معروفين. توم جيري، ميكي وكابتن ماجد. ميكي. ميكي. ميكي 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 ماوس. لا لا لا. معليش، قولي على معليش، parce que جاي وجاي وجاي، ما عنديش فين راه. هيا كيف كيف، ثلاثة ميكيات اي. كابتن ماجد. كابتن رعد. ما تقلقش ما تقلقش. بعقلك. بعقلك، calmer روحك. بعقلك. normal. صحيح. العديان راهم يستشفوا. شوف، ما عجبني، روح رياضيه، راح direct. قال لي كابتن ماجد وكابتن رعد، ام كابتن رعد شفالو كابتن رعد fort. رعد. نعم، رعد. رعد رعد. رعد رعد. اعطيني ثلاثة joueurs تاع l'équipe nationale تاع دوكا، ثلاثه، كاين بزاف. فيغولي. ها. مزيان، علي. مزيان، علي علي وعلي علي علي، يا علي يا ابني، روح روح علي ما للدار. كاينش كاع. مزيان معليش، بصح يا علي ما علي هذاك اللي راه ماصيب. اه علي، صحيت. اوف. مزيان، ثلاث حوايج تشريهم قبل ما تروح اي voyage. سربيته، sac و brosse à dents. ثلاث حوايج تشريهم قبل ما تروح اي voyage. فاليزا صغيره، فيستا سخونة وماكياج. للدار للدار، دار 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 دار. la valise، la valise. لا لا، نشري فاليزا صغيرة ايه. ولا كبيره. ساكودو، la finale، la finale. ساكودو من la finale، هيا finale. اسلام، هيا اسلام، اسلام، la ساكودو من عند تقولي ساكودو. la finale، la finale. اسلام ومزيان، اعطيني trois langues في اوروبا. l'anglais، français، وسبنيولي. trois langues اي. Italien، allemand، français، français. Je m'en fous, خلوني تهمنا. أنا مالي سكنتي في بالي، خمم غير فيك، جيتي بالك صرتي بالعالي، شفتي شندير. أنا مالي سكنتي في بالي، خمم غير فيك، جيتي بالك صرتي بالعالي، شفتي شندير. ضحكت معاك رجعتي لي بك البسمة، وأنا وياك كنت معاك قلتي لي لا. ضحكت معاك رجعتي لي بك البسمة، وأنا وياك كنت معاك قلتي لي لا. ضحكت معاك رجعتي لي بك البسمة، وأنا وياك كنت معاك قلتي لي لا. ضحكت معاك رجعتي لي بك البسمة، وأنا وياك ضبط عليا قلتي لي لا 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 لا. جيت واحد وشداني يا فتاة بلادي مجنونة، يا نوري وشبلاني جمع فوق خليني تهنى. جيت واحد وشداني يا فتاة بلادي مجنونة، يا نوري وشبلاني. بالي، غمزتي عادي وعيونك نادي، لعبتيها ماشي شفتي شندي. انا مالي في بالي، عملت كلامي مخرج عليك، غمزتي عادي وعيونك نادي، لعبتيها ماشي شفتي شندي. ضحكت معاك رجعتي لي كنت بسمع وانا وياك، وقفت معاك قلتي لي لا. ضحكت معاك رجعتي لي كنت بسمع وانا وياك، قلت لي وقلتي لي لا. ضحكت معاك رجعتي لي كنت بسمع وانا وياك، وقفت معاك قلتي لي لا. ضحكت معاك رجعتي لي كنت بسمع وانا وياك، قلت لي وقلتي لي لا. جيت واحد وش بلادي يا خوتي تخلاتي مجنونة، يا انا قولي وش بلادي المفروض خليني نتهنى. هاي نوضوا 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 كملوا. متواصل ما تغيروش القناة، نتلاقاو بكم بعد هذا. Je m'en fous, خليني نتهنى. Je m'en fous, خليني نتهنى. يمكنكم المشاركة الآن في مسابقة Vendredi ماشي عادي، وذلك بالإجابة على السؤال التالي. في هذه اللقطة واش كان يدندن موكسايب؟ 1 Vida Loca، 2 داليدا. أرسل رمز الإجابة صحيحة على الرقم التالي 66 030 وفز معنا برحلة مدفوعة التكاليف إلى ماليزيا. حظ سعيد للجميع. حسبتكم معنا في الجزء الثاني تاع ال Vendredi ماشي عادي تاع نهار اليوم، اللي اكيد دون شك فهمتوا بلي هو حقيقة مش عادي رفقه صديقي اسلام زبير شمس الدين مقصايب، خاصة الثلاثي هذا، الثلاثي الرائع اللي نبداو به ونستفتحوا به الجلسة الثانية هذه تاع ال Vendredi تاعنا. يا سلام، عمري ما imaginيت صابرين نلقاكم سوبرمان. Alors باتمان ما نحكي لكش حبيبي مزيان، اللي حقيقة هو باتمان، يعني من باطمه لباطمه. انا جاي شهرزاد سوبرمان حيعيط. لا سبيدر مان، woman سبيدر woman. صحيح. عيط لي في التليفون قال لي قول تنحي ال costume en urgence en urgence. Donc عندنا اليوم jeu هذا واسمو قال بالي لعبتيه انا. لا المرة الاولى ولا ما تصدق، انا tellement شهرزاد تلعب معانا fort، انا وقتها تلعب معانا نسيت تعرفوا، مازال ما حصلك الشرف. مازال المرة الاولى. ما حاب يقول عمرك ما حصلك شرف تقيسي ال plafond مازال بهذه الطريقة. لا صحيح. الوسمنو le jeu كان هنا وراح. Oui ايما كان هنا طاح راح، كان هنا كان هنا طاح راح، طاح راح، طاح راح. Donc بالتالي كان عندنا كان هنا وراح سؤال واحد عنده beaucoup de réponses. الاول اللي يحبس في une réponse كان هنا وراح يطلع طاح، بعد يعاود يهبط، يعاود يهبط باذن الله. هي وشنو يعاود يحبط باذن الله décidيو قبل la fin de est-ce que يكمل l'émission فوق ولا يكمل c'est comme on veut. نبداو des questions. Est-ce que نطلعوا قبل ولا pour faire un essai؟ لا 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 شغل est-ce que نحبطوا كي نديروا mauvaise réponse ولا نطلعوا؟ Non كي دير mauvaise réponse تطلعي. D'accord وتقعدي تما ان شاء الله. D'accord تحكي لي على اللومبا واش فيها لي. نبداو اذا حبيتوا. اعطوني من فضلكم انتوما واش تقدري تدي معاك وتحطيها في فاليستك رايحة voyage 15 يوم. Trousse de toilette، سربيته، بيجاما. مع التذكير باللي الشمس مزيان يموت على السرابت، يروح دي سرابت كل ما يروح سرابت تما سربيته انا سربيته. صباط، brosse à dents، dentifrice، هادو كاع جايين في la trousse de toilette. في gentil انا mais معليش معليش. مالا نزيدو لبسه باش نبدل، لبسه باش نبدل، بارفان، بارفان، Notre parfum. Un autre parfum. Un autre parfum. Oui. Un autre parfum طلع لي trois. مليحة مليحة مليحة. ايوه ايوه ايوه. طبعا صابرينا خايفة. ملابس لبسهم في الشتاء. Manteau، Bonnet، écharpe، سربيته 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 les gants سربيته سربيته les gants les gants خل سربيته. لا les gants معليش. Les bottes Les bottes. تقاشر سخونين. تقاشر سخونين. تريكوت بو سخون. تريكوت. oui كاين. oui. كاشني صح مزيان. تريكوت بو بارد. مزيان. واش عندنا؟ كاين شو فيزو من الداخل. فيزو معليش. صح كاين pull-over تاع الصوف. صحيت. كاين هذاك ال casque اللي فيه الوذنين تاع الوذنين تاع سخانه. صحيح. معليش فهمتك صاحبي فهمتك. ما فهمتش واش قال؟ راح تاع الصوف زعما هو الكمان تاع الصوف راح. d'accord les gants. les gants. شايفهم؟ لا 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 شايفهم les gants. شايفهم les gants شايفهم. كيفاش؟ صح طلع لكم. انا شايف les gants. انا خايفة انا خايفة sérieux. صغار طلعت قالت لك بدا بينا عبد نطلع. Oui. هاي جا الخير. Alors كاين tricot peau سخون وكاين tricot peau بارد. هي normalement tricot peau بارد déjà ما كانش. وانا les gants اللي كنت نهضر عليهم ماشي les gants تاعو. سخون تانيك jamais سمعت. Si parce que manches longues وكاين هكذا. ما تحطيه من الفورنو تلبسيه direct. لا لا manches longues. هذا تعيطي له tricot peau سخون. Bon السلام عليكم. صافي tricot peau سخون. Qu'est-ce que ça veut dire manches longues؟ جديدة هذه. و même les gants انا كنت نهضر على دوك les gants اللي مقطعين هنا. ممكن يهضر على les gants complets. يا كاينه فكرني برك واش قالت صابرينا. فكرني برك واش قالت صابرينا. انا اللي نجي راح نقولها يقولها قبلي والله العظيم. والله العظيم انا spécialité سرابت يا خيتي قسما بالله غير صابرينا. على سربيتها. بصح انت سربيتها spécialité عجب. سربيتها في الكوزينة، سربيتها في salle de bain، سربيتها في البيت. تاع السرابت. سرابتي. Est-ce que سربيتها هذه استعملتها كي ال public دوكا تاع كندا؟ احكي لي على ال public تاع كندا. ال public تاع كندا extraordinaire. وصح استعملت سربيتها parce que ما كاش منها tellement شغل chaud صح. Y avait une ambiance بزاف شابه. Y avait la communauté تاعنا algérienne. كاين بزاف. كاين بزاف. Oui. مونريال. مونريال. Y avait تاني des Québécois تاني جاو. رحت الكيبيك تاني قبل شمسو. Y avait des Canadiens en fait تانيك من الكيبيك كانوا تما ils ont découvert تاني la musique تاعنا شغل. Et c'était extraordinaire. غنيت ريبرتوار تاعك normal كيما شمس الدين غنى ريبرتوار تاعو normal. Exactement. بصح هو عنده سرابت انا ما عنديش. بصح شمسو دوكا وين يدومونديو الغنية ماشي تاعك تصرى. Oui تصرى. ديرها ولا كاينين non يبريفيري son catalogue. هو يركب لازم يكون. Non c'est des هي كي يكونوا des concerts وين هي la logique. لا un concert public كي يسقسيك على اغنية انت ماشي خادمها مع les musiciens ما تقدرش تغنيها parce que ماذا بينا نمدو حاجة bien faite مخدومة مليح. Donc كاين des reprises اللي حنا نوجدوهم ندو شوية شوية غير pour le fun فوق الريبرتوار تاعنا اللي راهم en tendance si tu veux. Voilà من داك حاجة قديمة نعاودو نحيوها مثلا. Voilà بصح الناس ما تفهمش هاد les trucs. ماشي ما تفهمش ما تعرفش. Voilà ماشي ما تفهمش حاجة. كاين y a des manières ثاني سفيان يدومونديو لنا par exemple سربيتها. يا خو جيب لنا شي خالد جيب خالد. جيب لنا وحده. يا خو جيب لنا وحده سربيتها. عم باتلو خلاص هو ما تقولوش خلاص هو غير انا قول له صايب. زبير قول له صايب. عملت لهم هو زبير. Non sérieusement كاين ناس شغل عملت لهم كيما تلاقى مع زعما menuisier برا تقول يا خو عندكم سربيتو جيب لنا ما تقول menuisier جيب لنا اخدم لنا طابله او تلاقى به برا. راك شايف من ذاك يدوموند des chansons بالك ماشي كاع ريبرتوار تاعنا. بالك سربيتها بالك ظلمه. راح سربيتها l'émission. راح سربيتها والله العظيم. خلاص ندمت كي بوزيت la question. سربيتها اسلام اروح سربت الحالة. اروح تشوف الاول سربت صحيح. أربعنا شمسو أربعة Tellement هضرت على السربيته أنا سربتناك دوكا. راك مسربت bien خلاص. راك مسربت بالسربيته تاعك ولا راك مسربت بالسربيته تاع مزيان؟ راني بال serviette. راك بال serviette صحيت. Donc هنا مالا دير الحس تاع الحاجة اللي راح تشوفها. L'équipe هادي راهي متكونه donc من صابرينا صديقي شمس الدين واخي اسلام. La deuxième équipe راه فيها مختار صديقي موكسايب، زبير ومزيان اميش. نخلو شهرزاد elle se repose parce que ال jeu لو جاي موراه تاعها. Spécial. تاعها. Spécial شهر. تاعها ميم فيها ميم تاعها. نبداو chrono وعندكم او عندنا 2 minutes نبداو. الاولى ايوا. قرقابو. قرقابو، bonne réponse، قرقابو، هايلة هايلة هايلة. تليفون. تليفون تاع بكري، معليش تقبلوها. ايوا. نيرو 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 نيرو. L'ambulance. قريب. شي ما تشد. ويت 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 ويت. بوليس بوليس. ويت ويت ويت. ايوا. سبع. سبع، yes، bonne réponse. ايوا، لا. فليك. لا لا. ريحه ريحه. ريحه، هايلة ريحه. فينها؟ تربيتها الكارو. لا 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 لا. بيانو. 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 ثبتها. ايوا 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 ايوا. وزنزل. اه. لعبناش. كابوس. كابوس. ريت روعه هذه بزاف. تليفون. تليفون. تليفون لاصق في الحيط. تليفون لاصق في الحيط. La sonnette تاع الباب. تليفون لاصق في الحيط، la sonnette تاع الباب. ترن. ترن. قريب قريب. La sonnette، réveil. Réveil، voilà، exact. يا سيدي هاكا. ايوا. باب. ايه. ايوا، كنا نلعبوها كنا صغار. هاي. ايوا هاك تجاه. هذيك تاع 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 تاع. لا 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 لا. ريتشو. لا لا اسلام. تاع. بصح دقيقة شمسو ما سمعتكش عباك، هذه السؤال تشوف غير اللي جاتك. ما باليش ما عندهاش حس. فيها اما عطاوها. شنو هي؟ تقروره. تقروره. قروره. سي بان سي بان. لا لا. ليلى ليلى. معليش. كانت هذه استراحة موسيقية مهداة من طرف دي جي شباب الصاعد، دي جي بحو المدعو المدير. أعطونا تصفيق على المدير. حاكم كامل قاعة الحفلات من سيك حتى نودريو دعو. والآن عندنا كنت تضحكوا 10 إجابات صحيحة خويا. عندك خويا ناس طير الباب دارتها بوزنزل. احكي لي على بوزنزل والباب. أنا اللي ما فهمتهاش تاع صابرينا. اكيد لي واكيد لي ندير بيانو؟ ويت ويت ويت. ويت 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 ويت. La police عاد دابا. لا مع الاول قال ambulance، قالت له non، ويت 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 ويت، la police. وراها la police. هذه la police في سنغافور، ناس ملاح يروحوا يطبقوا الديار. هيا سقموا روحكم. مختار s'il te plaît، les anglaises ومنا خليهم لك. ها الله يعيشك خويا مختار. يا بوفاريك طير مع الطايرين. ها مختار concentrer معايا اللي يراك في الجزائر. صحيح الطيارة حطاتك طفرت. صحيح. صحيح. مختار تحية لافي. طيب. اسمع عباك زعما تهدر غير juste la bonne réponse. مختار يروح بالعقل يلعب على بالو. هيا c'est bon 10 حمر. C'est bon؟ يمشي. هيا c'est bon. Concentre خويا. الاولى ايوا. Batterie. Batterie، bonne réponse. صح مختار صح مختار صح صح. زيد ايوا مليحة. باب مقنين. زوج زوج. زوج بيروكو. وش برد يقول لك برد برد. بوليسي. صفارة صفارة. صفارة. صفارة يا اخويا صفارة. ايش بيك؟ ايوه هاي. دجاجه دجاجه. لا لا حيت حيت. انا ملاح انا ملاح. ايوه. Char. كاميون. لا لا. تراكتور. لا لا. Tronçonneuse. Instrument. Chignole. لا لا. وشنو هذا؟ La basse. Sauter كيما قال لك. Marteau-piqueur. Marteau-piqueur صحيح. Tronçonneuse. Oui ايوه. شادي شادي شادي. صح مختار صح مختار. ايوه. بالعقل. لفعه. لا لا. كوبرا. سم. لا لا. يستعملها واحد هذا السيد. يستعملها واحد في الحديد. دير الحس دير الحس. زيد زيد Tronçonneuse. زيد ماشينا اللي تقطع. زيد تقطع تقطع. مشاط. سخانه. زيد زيد تقطع حاجة واعرة. قيطاره. واعر. يا ربي. تقطع حاجة واعرة. واعر واعر. زيد زيد زيد. شفت الغربة كي ماشي مليحة. قيطاره لا. Tronçonneuse لا. ال soudeur هذيك اللي يسولوا بها. شنو؟ قطع. قطع. لا. شوف فيها شوف فيها شوف فيها مليح. باينة. Scotch scotch. Scotch. لا لا سكوتش. ايوه. كلب. لا لا. Caniche. لا لا. عاود عاود. المشاركة الآن في مسابقة Vendredi ماشي عادي، وذلك بالإجابة على السؤال التالي. في هذه اللقطة واش كان يدندن موكسايب؟ 1 Vida Loca، 2 داليدا. أرسل رمز الإجابة صحيحة على الرقم التالي 66 030 وفز معنا برحلة مدفوعة التكاليف إلى ماليزيا. حظ سعيد للجميع. عزمتكم معنا في الجزء الثالث تاع Vendredi اللي ماشي عادي، ان شاء الله راه مش عادي. رفقه صديقنا اسلام شمس الدين فريق والاخر اطربنا في هذا الجزء الثاني مختار، كنا نسمعوا فيه مكصايب، زبير، شهرزاد كراشدي، مسيو مزيان اميش وصابرينا. هذه هنا حاضره معكم. Voilà هذه كان tout le monde est au complet، tout le monde est au complet. رانا ملاح، رانا لاباس، l'émission تجوز bien. بقى لي un jeu صوتيتو، قالوا لي la prod نسيت، mais parce que j'étais ébloui par la prestation تاع صديقي شمس الدين، الله غالب نسيت روحي، صارف ما كاينش ما يغلط، ما فيها والو، ما فيها والو، تاكلونا ولا سبحان الله، ما غلطت انا، الله غالب صاي. سبحان الله. صابرينا خلاص كملت la promo تاع صابرينا، قالت لي شهرزاد كراشني. مين نبداك؟ ايوه منين؟ نبداو بالفكاهه تاع الفكاهة. خلاص خلونا يا اخي، قلت لك كاع نغلطوا، معليش انا نضحك هكذا. بعدين طبعتنيش، ما طبعتني، ما خدمتش ونعاود oui. Il faut dire شهرزاد avec du recul دوكا نولوا شوية خلاص، c'est bon جازوا شهر، شهرين، ثلاثة، اربعة، بداية منشري دوكا وليت حبيبي تمنشري. Mais fallait le faire هذاك le deux، الخاوه deux، fallait vraiment le faire، parce que انت داخل projet ناجح 100% الموسم الاول. الموسم الثاني انت خاطيك ممثل، تسمع بلي لا غالب كاين بعض الممثلين بالك واحد انسحبوا، واحد الممثلين انتاج خير فضل انهم بالك ما يواصلش معاهم المغامرة، ça fait partie de la vie normal. Donc بالتالي fallait vraiment le faire باش تلقى روحكم بعد تخدم، ما نقولوش à la va-vite، mais je pense que rythme ماشي à la va-vite، بصح le rythme كان c'était très speed، surtout الناس كامل اللي خدموا، que ce soit la scénariste، les producteurs وكاع شغل كامل كانوا يخدموا au jour le jour، même شغل نهار وليل باش نقدروا نخرجوا ب un scénario. Parce que علاش شغل كنا بدينا ال tournage déjà 3 semaines وحنا نتورنيو باش سمعنا. Donc du coup même le personnage تاع ساره النص تاعو راح، شغل انا وحده داقت لي c'est mais ça arrive. Mais وشنو bravo على l'équipe، surtout la scénariste و l'équipe تاعها. باش ترقع بين حلقة وحلقه. Non c'était وعلى بالك en plus المشكل حنا ما نخمموش vraiment en tant qu'acteur، mais عندك les raccords تما، même اللي يخدموا في الماكياج، اللي يخدموا في les costumes et cetera، لازم يعرفوا واش لاو جاي ومن بعد واش جا من قبل وكاع باش يقدروا يديروا les exactement ال planning تاعهم. كاع مبحرين، mais كاع خدموا un maximum باش قدرنا au moins خرجنا une saison 2. Mais c'est incroyable والله. Oui بصح بالك هذه c'est incroyable، وبالك c'est propre للجزائر. نقول لك علاه لا c'est incroyable في ال côté positif. Oui parce que كنقول لك باللي مثال bon le marché n'est pas le même، mais مثلا كتدخل تاع البلاطو تاع هاد la version تاع هاد l'émission Anything Goes، تحوس عليها en France تلقى في ال plateau on va dire واحد 150 techniciens، 150. حنا رانا في هذاك le nombre رانا ندورو في واحد 50 60 techniciens، ce qui est déjà extraordinaire. بصح tu as le même résultat de travail. Exactement. Ce qui est extraordinaire تعاود شهرزاد c'était la même tension، le même suspense، نفس الاقبال تانيك نظن، حيث هو تلاقى ماتوا بزاف نفس الاقبال. ماتوا بزاف. نعم ماتوا بزاف، ماتوا بزاف. Bon ماتوا بزاف بصح اسمح لي تانيك زبير، حنا تانيك عندنا esprit تاع les Algériens، حنا نقطعوا فيه كلش. معليش تفهموا مليح، يا ما كان زعما خرجوا روعه والله غنقطعوا فيه. شهرزاد بصح تبكي حاجة شابه مليح، تبكي bien. انا كنت لا لا ماشي ساهل باش تبكي Justement، بصح هي تبكي مليح. Elle joue très très bien. اروح السبعة مالها. هيا روح. ما قدينا. فصل عربي يغش، الله يحفظ يسرا. شفت الغربة كي ماشي مليحة؟ ما تعرفش الدور اليمنى اليسرى. الاولى كنا نهضروا عليها دوكا. نكمل le mime انا ثاني. اه لازم تعاود، واش ندير لك، mais faut que أو تي tu تفهم. vois ولا؟ لا، c'est des mimes. ديال الدار. بصح c'est une expression خو، لا تقدر تجيبها normalement، خمم. C'est bon. D'accord. نعاود نعطيها لك. شوف. تكوبي مليار. امنتني بلي غوشو، امنتني مي قلت لك غوشو. هاوليك مزيان، ما ظنيتهاش كاع. علاه قعدت كيما هكا؟ ما ظنيتكش. C'est bon. C'est bon. هاي. دور، شو دور. C'est bon. تاك تاك، c'est qui؟ شوف bien. نقول لك. ان شاء الله خير. اه فهمتها. تاك تاك، مع العلم باللي ralentisseur الاولى وهنا على بالك. نفسها. Ralentisseur، تفضل. ميمي لك هضره نسي كيفاش تبقى تميمي تفاهم. عبارة هذه، une expression. هذه عباره. سمعتك هدرت، قل والله yes. اسمع الكلام. انا راح تلحقني غلط. لا، اسمع الكلام تاع سفيان. عاود دور، عاود. فهمني. Normal. عاود دور، واش راح دير يا عاود دور. علاش ولا غير سيدي. معليش، ça a été plaisir، ça a été plaisir. والله ما تفيق، c'était un clin d'œil. Ça a été plaisir والله، franchement والله très sympathique. علاش؟ C'est dommage. C'est un clin d'œil. خلاص دوكا نوري ال public téléspectateur اباك، y a des gens qui nous regardent. على بالي. La télé تعبط. صح، لا، هو اللي راح نوري. والله غير فهمتها الاخرى. على بالي. بصح اسمع. فهمت، على بالي مزيان، على بالي فهمتها. اما انا وري لي برك، لا هذه فهمتها، لا جاية. اه. تفضل، توك توك. زيد فضلك اه، خسارة عليك حمتي هذه. Oui. Expression. هذه ثاني clin d'œil. صحيح، ils sont sérieux، ils sont sérieux. ما تعاودش، افهم فهم. اه. تكيا توك توك. با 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 با، دقيقة دقيقة، انا توك توك ليك les Anglaises كاع ولا شو les Anglais، شوف شو les Anglais. هذه ما عندهمش هما. كلشي. À la fin، c'est bon، it's okay. Ça va دابا. Okay. It's okay، شوف معاك. يا درا. Hello. It's me. I don't know speak Arab. Okay. Alors? تبع خوك تبع، هاي اختار. When you've got enough foods, the head will sing. Yeah. روح تبع. خلاص. I don't لا خلاص. خلاص. I ça y est. خليني. على بالي. صاي. على بالي حبيبي. في خاطري. والله غير والو، والله غير والو، خلي المختار دوك يعطيها. روح. هاي المختار، okay، ايوا باينة باينة. هذه لا، ماشي شطاع. فرحني فرحني. احترام على الحبيب. راهي في راسي. طب وهي؟ وهي ها. كي تاكل تقول لك كاش غني. لا هذه باينة. حشم حشم، راه كبير، حشم راه كبير. Okay. Marié marié. Ça y est، نبداو. Célibataire. Ça y est. غلطة ندمان عليها. نبداو، توك توك الاولى اسلام، توك توك، bien sûr كالعاده، الا عرفتها اسكت وسمع. با با با، قوة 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 خويا، قوة، السيد هذا بكاش. يعني ال mime كان fort ثاني. يعني فضيلة. لاباس؟ لاباس الحمد لله. الله، الحمد لله يا رب. الحمد لله، ça va. اسمح لي ما جيتش عرسك. عطي له يجيب لنا زوج خبزات تاع العيد. هيا ليا، هيا ليا. ما نساها déjà. انا عندي. هيا ليا. هاي عندي. معليش. هيا ليا، يلعب مع اللعب. اسلام ما بيش ولا عوجتها، بس ان شاء الله يكون لقاها. لا لا، هكا سوا سوا سوا. والله صراحة هذه هي. اصبر شوي، عاود. عادية عادية، دور دور. راه توك توك. سلام. ايه. شو صاري؟ صاي باينة. OK. C'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. تقلشها، بغيت تقلشها. وعلى بالي. استنى. الخير. Salut. سخون. شمسو بيدفع فيزا. صاي expression. انا عرفتها قبيلة، انا كنت على بالي. مازال؟ بدلي سيت بدلي. ايه دوك نبدل دقيقة. يعني OK مزيان عندك. هي ماشي انا. بصح ما كاين حتى expression في العالم تقول هاد اللعبة. يا دار كي توصل الانجليز. كاين توك توك. I'm here. راني فاهمك والله، راني فاهمك. لحقتني هكا والله، غير لحقتني هكا. mais معليش نعاودها ليه برك، اسمع قبل ما توريها له. Non non, c'est pas possible parce que البنه راهي هنا. البنه مين تبدا خلاص، parce que هي سهلة، بدات bien، حبست ب ralentisseur هنا. الحمد لله ماشي انا. واش من مرقه؟ نقصوا لها. عطيك بديها. يا سلام عليك، المرقه باينة. هي ما فهمتش علاش هي مفهومه. هي سبحان الله العظيم. بصح شوارب ما درتش. لا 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 درت شوارب. هو وشنو؟ لا وما نحات عنده، يقلع شوية. نحات عنده. صرا الخلل. صرا الخلل من عند صابرينا. ما يعرفهاش شمسو، ما يعرفش صابرينا، ما عرفش كيفاش تبعت الرسالة. بصح بالك باللي c'est vrai كون نبداو نكسروا دوكا، c'est vrai كنت تقدر ça arrive que artiste يغني اغنية 20 ans après يندم عليها. Animateur animer émission 20 ans après يقول لك واش كنت ندير. صح. Que acteur يلعب rôle شداني، واش داني نديرها 20 ans après. Parce que انت كي تكون بداية مشوار c'est tout à fait logique، اي اقتراح يعطوه لك اني هنا logique. صابرينا صرات لها. هاي ولا صاي ما هدرتش، بصح ما هدرتش. روح بيت نفهمك. روح ال casting pub دوكا. هاي le casting pub تاعنا اليوم واش فيه؟ Casting pub تاعنا اليوم فيه بزاف الخدمة، فيه بزاف les expressions، فيه بزاف اللعب. نعيطوا les acteurs تاعنا ومن بعد نبدل واحد من les acteurs نبدلو بشهرزاد، parce que كان demander الشمس وكذا فيها اللعب بزاف. صح صح. هيا روح زبير وصديقي سلام، هيا روح. أنا جبت ال clap، كي جبت ال clap دوك نبداو. تعطوني واحد الأولى commercial؟ واه. تحبسوا شا؟ الأولى كسكس زليخة commercial تجاري حابين نبيعو. يا كسكس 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 زليخة، يا كسكس زليخة كسكس زليخة، من بعد تلقاك الريحة وتقدر تجيك الطيحة. يا برشة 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 واحدة تاع ما يولي لك عجينه. وانتي شكون قال؟ وانتي اللي راكي ديري في الريجيم، ها تخلص عليك سمينه سمينه سمينه. مع كسكس زليخة لو كان ما طيبيش راجلك عجوزتك تولي لك قبيحة. كسكس زليخة من البنه تحكمك الدوخه. شوية commercial هذه ماشي comme هذيك تاع البيع البيع، ما فهمتهاش هذوك. والله هذا شغل بعنا في البطيمه البطيمه مالي انسى هذوك. اعطيني نقول لك حاجة، كي هضرت هكذا جاتني l'idée تعيط مسرح. OK مسرح شغل تاع بكري. خصوصا بندير على بالك. طب شوف عطاو لك ليفي بندير. دير دير هروح كسكس زليخة مسرح à l'ancienne، زيد لها ال reverb première. كسكس زليخة من الباب تلقاك الريحة وتقدر تجيك الطيحه. رشه وحده تاع ما يولي لك عجينه. وانتي اللي راكي ديري في الريجيم تخلصت عليك سمينه سمينه. بعد يديروا هكا يديروا هكا مع كسكس زليخة، لو كان ما طيبيش الراجلك عجوزتك تولي لك قبيحة. كسكس زليخة من البنه تحكمك الدوخه. voilà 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 voilà، نحب انا هكذا. demandez برك demandez برك. demandez نمتعك. demandez. صح اقول لك حاجة، هم كاتبين حاجة حبيت ناكد هذيك صح، هذه نديروها هكذا نديروها هكذا. ما عجباتكش تبدلوا؟ لا لا كاتبين وحده وشوية واعرة. اعطيني وحده كسكس زليخة، قال لك كيفاه واحد يهضر بالثا بالثا، واحد يهضر بالسا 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 بالسا. شكون يحكم السا شكون يحكم الثا؟ انا السا نو انت السا. انا الثا، الثا صديق ثعلب. ثعلب. كسكس. ايوا كسكس زليخة. زك زك ايران لوز première. يا ودي شحال كسكس خلاص خلي الهضرة. كسكس زليخة بالسا وبالثا. يا ودي كسكس زليخة من باب تجيك ريحه وتنجم وتنجم تجيك الطيحه. برشا وحده تاع ما يولي لك عجينه. وانتي اللي راكي تجي في جيم خلاص عليك سمينه سمينه سمينه. معاك زليخة لو كان ما طيبش الراجل عجوزتك تولي قبيحة. كسكس زليخة من بنا تحكمك الجوخه. صحيح. يعني طلع لي طلع لي طلع لي طلع لي ال niveau، طلع لي ال niveau. اعطوني وحده اعطوني وحده دوكا ام كاتب، اعطونا وحده حمراوه حمراوه، وحده ياسامبي ياسامبي حمراوه حمراوه. صافي انت دوكا ادخل في شغل شكون بليده. ايوا اروان قاسم شكون حنوني. نقول لك قاسم ايه ما نقول لك ربي. هيا روح نبداو. انا نجي بديك انايا. خلاص كسكس زليخة ياسامبي حمراوه حمراوه الاولى. اروح نقول لك صاحبي ما تقولي لا هكلا كسكس زليخة من بلا تجيك الريحة وتقدر كاع تجيك الطيحه. برشه وحده تاع ما يولي لك عجينه معليش. اروح نقول لك انتي ما تلعبيها لي لا هكذاك، انتي اللي راكي ديري في الريجيم زعما لما باغي تنقصي jamais غادي تسمني. لا معليش كسكس زليخة لو كان ما طيبيش راجلك عجوزتك تولي قبيحة معليش. كسكس زليخة من البنه تحكمك الدوخه حنوني. Direction دوكا tout le monde دار عقبه يا روح. هاي العقبة هذا الأسبوع جينا من دار البلدية. زبير بالحر في دور agent sécurité، شهرزاد كراشني في دور موظفة، موك صايب في دور المغترب، مزيان آميش شمسو وصبرنا في دور مواطنين، إسلام في دور السراق الغبي. حسبتوا في دار العقبة تاعنا اليوم اللي هي عبارة عن مقر تاع بوسطه، voilà تاع البريد. بالتالي بصح وشنو حنا كنا درنا سيناريو خاص بالبوسطه، بصح الخطرة السيناريو تغير تماما. اول من يدخل لمقر تاع البلاطو تاعنا هو l'agent sécurité، المعروف انه هو احسن métier في العالم، خاصة في الجزائر. l'agent تاعنا اللي كالعادة معروف عليه انه يدخل روحه في كلش، شكون جا شكون ما جاش، يعس vérifier الطاقة، زعما sécurité، هو زعما sécurité. افتح يا رزاق يا عالم يا حكيم، يا افتح يا رزاق، فتشوا الحياة. امور bien. لا قدر الله شي حاجة، كش ماهم دايرين، كش ماهم منا، pas confiance. يليها مباشرة دخول الموظفة اللي الاولى اللي تلحق تروح المقر تاع العمل تاعها مباشرة. ما فهمتيش. ان شاء الله. مساء الخير. غير sérieux ما قدرتش. ان شاء الله. تفضلي تفضلي. اسمع اسمع، حنطيح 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 ولا غير حنطيح. لا ان شاء الله ان شاء الله تفضلي. صحيت خويا ميرسي. ايه تسمع قلت لك هذيك اني خضرو ما حبش يتزوج مع ماريا دي لا غوادا دي لي سترافولتا في الحلقة الاخيرة. والله لا parce que ما عندوش الدراهم. Ça va؟ صبحتي مليح؟ لا لا دقيقة، l'agent sécurité وشنو؟ صبحتي مليح؟ خويا رانا العشية رحت نفطر، كانت عندي pause déjeuner. لا ça va؟ ça va. خصك قهوة حاجة. شوف الباب، شوف الباب. والو. روح شوف الباب. صحيتي. هبلني. justement يضرب demander l'agent باش يفتح الباب للمواطنين اللي جاو يجدوا كواعيطهم. هيا ادخل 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 ادخل، هيا la chaîne، ها ما كاش اللي قرقشني. la chaîne. هيا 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 اختي هيا. خويا. سلام ورحمة الله. سلام. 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 دير la chaîne، دير بالله فمك. دير la chaîne. شريكي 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 اسمعني. كان شريكي لا والو. يا اخو الله يسترك. مساء الخير اختي. تمتم. اختي قيمينا شوية. هضري معايا انا، شخصك. حبيت extrait de naissance. عندك لي صافي؟ ما عنديش، ما جبتوش. معليش معليش يا حبيبنا. قولي لي الحرف الاول دبر راسي انا. oh t'es gentil، merci خويا. ما تهضروش نتوما. قيمنا شوية. لا لا دبر راس هذاك شخصك. نجبد permis تاعي يا اخو. دير la chaîne، دير la chaîne، بالله فمك. اروح انت، اروح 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 اروح. جابوك صايب خويا جوز. بعدي انت يا بعدي، اروح اروح خويا جوز. justement تكتشف العاملة تاع البلدية باللي كي صايب جاي يدي لك extrait de naissance تاعو. تفضل تفضل. هذا شكون موك صايب؟ تفضل تفضل، اروح اروح تفضل. واش تحق؟ تصويره ماهيش تصويره. ايه شخصتك شخصتك qu'est-ce que شخصتك. خلينا ايه. انا en fait algérien. عايش في الانجليز. واو. قالوا لي you need the birth certificate of your grandfather, so I thought you could help me. Very well. شغال؟ Me paper you. دولار دولار في دولار؟ لا لا. No no. دولار؟ The birth certificate. كورنيت باب. ايه OK OK. على بالي certificat de naissance. Yeah. صحيح. هنا تكتشف الموظفة باللي hop système حبس. استنى. صح اختي انا جيت قبله. ما تقلقيش وكان ندبر راسي la mairie تاعي. صح خويا صح. la mairie تاعي. شيخ صاحبي صاحبي رشيد. السلام عليكم. système حبس رشيد. دوك يطلق رشيد système حبس. يحبس على الشاشة normal، على الشيرة لا. C'est normal. كيف ال système تاخذ الموظفة تاعنا الاخت شهرزاد دير le sport national اللي معروف عليه في la mairie اللي هي نقي وان شاء الله يا الجلبانه يا شلاضه، والشلاضه راهي موجودة في البلاكار، الاخت شهرزاد تروح تجيبيها ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. شخصك صاحبي؟ جيت عند فوزيه بعثتني. Non non. ايوا ايوا باش نعاود الاخر، باش نعاود ال passeport عندي خارج. Non non. السمانه الجاية ان شاء الله. اتشو؟ لازم نخرج تما. عندي عندك من عام؟ عندي 33. 33. علاه بصح؟ انت ما تزوجتي marié célibataire؟ شوية هاي. célibataire؟ لا لا مزوج. ها؟ دوك نريقلوك، دوك فوزيه بعداتك. فوزيه لا لا خالتها انت. دوك نريكلوك، دوك نريكلوك. يا خو، بصح انت مخلوع شويه. What's your name؟ ايه، شكون تصوري؟ Oui عمي، s'il te plaît. وشنو هذا، restaurant ولا la mairie؟ بصح جيت. دقيقة دقيقه، هاي من الورق كاين بزاف. الروجي، شحال يدير البوندا؟ اييه. 14. ساعة. I don't ليكو حشيشي. شيشي. ايه. في انتظار انه ال système يولي. تاكل شلاضه هاك. في انتظار شهرزاد تكمل مع الشلاضه تاعها. باف باف. هنا يصرى اللي ما كان حتى واحد يتوقعه، اللي هو دوق. يدخل عليهم السراق. دوق. في mairie. دوق برك. Speak, speak. واحد فيكم ما يدخل. ايه، سيدي مكحله، دقيقه، سيدي مكحله. Encore caméra cachée, encore. ريحوا كاع كيما راكم. كاين دراهم؟ عندي موس. خويا، مشيت انا l'agent sécurité سلكنا، حاوز هذا. بصح اختي، انا agent sécurité زعما. جيب تليفون. حبس حبس كيما راك. انت دي حاجه. اخي اخي. باقي ما تضحك انت. هذه ماشي بونكا، هذه la mairie، يبقى يكون في علمك. والله غير sérieux؟ قسما بالله، هذا بلي غلط. انا عندي بوسطا. رد التليفونات، رد التليفونات. عطيني نحي la. اما خرجي لك c'est naissance اسدوس، ها اسدوس، يلا. اعطيني تليفون برك، تليفون برك، parce que ما عنديش. هاي اسدوس. دقيقه، ما تاع نعرفش. ال système راه وتاع حابس. جد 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 جدي، هاي هاي. تاع شيخ، ال système راه حابس. واش دقيقه. من ال système هذايا؟ باقي ما تضحك. اه، كيفاش نخرجوا extrait naissance؟ ايه. هاي اختي، ما عنديش الوقت باش نروح للبونكا، راني غلطت، انا دخلت la mairie. شيخ شيخ شيخ، سؤال، وهذا يديري. باقي ما تضحك ليا. تي خطره، ديري عليا خطره، ديري عليا. هاي يا لين، هاي extrait naissance تاع جد جد جدي، يلا. المواطنين اللي كانوا justement يستناو depuis longtemps، بعد ما جاز عليهم مصايب، هنا يبدا التقلاق تاعهم. ما تخلعوش، ما تخلعوش، راني قاعد. هنا بداو يتقلقوا المواطنين. لا كشفنا، والله ما كشفنا. زيدي لي شهادة الاقامه. حبيبنا حبيبنا، دير la chaîne، جاي تسرق، دير la chaîne. مكتوب في سلاحكم. دير la chaîne. هضر معايا انايا. سك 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 سك. تنوض دبزه. اه، قول لي معليش. تبليدي. اه. تنوض دبزه. حنوني. تنوض قطعه. ولا تنوض قطعه، تنوض قطعه. الديكور بوشي تاعنا ودار العقبة تاع نهار اليوم تاع الجمعة كانت spécial بوستالي ولا كاس شوية معوده. L'émission تاعنا ان شاء الله كنا عجبتكم. نشكروا كل من صديقنا اسلام، صديقنا شمس الدين فريكلاند، صديقي زبير، شهرزاد كالعاده، ومسيو مقصايب وصبري رالي رياض بركة تعطيوا الحصة هذه. حنا نكملوها باش هو شوف مقصايب فراها، شمس الدين فراها. واش خصنا دوكا؟ خصنا مزيان امي شيء، مزيان امي شيء. عطينا له un single اللي حيخرج في هذا الشهر، نهاية الشهر، شهر نوفمبر. حنقول لكم يعطيكم الصحه، وما تنساوش هذا c'est un moment détente برك. نتلاقى بكم الجمعة الجاية ان شاء الله.